السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. شوفوا الاخوان، الاشغال مستمرة رغم الرياح القوية في مدينة طنجة هذا الاسبوع. مع ذلك الاشغال مستمرة في اتجاه الجنوبي للملعب الكبير لمدينة طنجة. يوجد 4 رافعات. كما كتشوفوا الاخوان، هذا المدخل الرئيسي للملعب الكبير في مدينة طنجة. كما كتشوفوا هاد الجهة راه مكمولة، خدمة باقا خصها يتصالح ان شاء الله. الاخوان ديما فيديوهات جديدة، ما تنساوش الاشتراك والدعم القناة ليصلكم كل جديد. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا الحديد كيطلعوه فوق باش يخدموا به. فهاد الجهة هادي كاين جوج ديال الرافعات، العمال مساكن راهما فوق كيتسناو الحديد يطلع باش يخدموه. الاخوان ما تنساوش ديروا جيم واشتراك في القناة باش يصلكم كل جديد ان شاء الله.